السلام عليكم، كلشي مليح وني انت ما تنساش. ايوا ال j'adore لها اللي كان partage تعليق حرك لي الالغوريثمات. ابن عمي ديالي جبت لكم واحد المعلق، واحد المذيع، واحد الاعلامي، واحد الصحفي من قناة البلاد. داكشي ديال البكائيات وداكشي ديال البارح ما نعسوش، كلشي كيبكي، شي كيقول اهانه، شي كيقول ضربه، شي كيقول الحقره، شي كيقول الفاف في رهينه، شي كيقول الفيفا ما غدير والو، شي كيقول لا غادي نمشيو لجنيف. داكشي ديال الماتش يتعاود، السيناريو ديال المشاكره. المهم قبل ما نسمع لكم شوية من عند هذا، دعوني بعد اقول لكم بان ما هو الاتحاد العالمي للملاكمه ديال داكشي، لا ماشي الملاكمة، المصارعة، ايه المصارعة. عاود حتى هو صادق على ال tenue ديال المصارعين المغاربة، غتكون في حتى هو. نعم سيدي، ليك الخريطة كاملة مكتملة هنا في الصدر ديال ال tenue. يعني عاود وقتاش ما تلاقينا مع شي واحد من هوكستان غيقولوا له ما تلعبش وغنربحوه forfait. كرة اليد ابن عمي عاود ديال الشباب، يمكن شي كأس عربية ولا ما عرفت داك الشيء، غيلعبوا اليوم المنتخب المغربي والجزائري مع العود ديال كرة اليد. المغاربة غيلعبوا بداك الخريطة ديال المغرب هنايا كاملة مكتملة. ما معنى هذا؟ لأن شي وحدين كيقول لك كيفاش من هوكستان، واش كاين شي دولة كدير ال tenue، كدير الخريطة في ال tenue ديالها؟ لا حنا نديروها على ودكم صافي. دابا لقينا لكم ابن عمي نقطة الضعف. ايوا شتي داك واحد كيكون في الحومه ولا صاحبك ولا كيكون فيه هر، وقتاش ما تزتي يعني عارفو انت فيه هر، وقتاش ما تزتي كدير له ديك الحركة ديال التهرهريت. دابا هكذا جارنا فيه هر. اما العالم لا، حنا كاس العالم ولا شي حاجة اخرى، لا حنا عادي، التونيات عادية، هذيك غنديروها غير على ودكم نتوما، لان نتوما عندكم الحساسية، فيكم هر. السيادة، كتفكروا السيادة، كتفكروا الوطن، كتفكروا الشهداء، كتفكروا فلسطين. سبحان الله، شتي كنديروا فيكم الاجر، كتكونوا نسيتوا الشهداء وجدودكم، نسيتوا فلسطين، نسيتوا داكشي ديال النيف، حتى كنجيبوا حنايا الخريطة هنايا وكتشعل فيكم العافية. ايه الدور ديالنا هو هذا. ها انتم درتوا نعم اتحاد العاصمة والبلاغات التضامن، شكون ضربكم ما نعرف. ايوا مزيان، الفرقة من هنا كتضامن، الفرقة من هنا كتضامن، كلشي يتضامن مع اتحاد العاصمة. اشنو قال اتحاد العاصمة؟ ما حبسوا في المطار، ما شدوهم 10 الساعات، ما شدوا لهم الامتعة، ما قالوا لهم ما تخرجوش، وتضامنتوا معاهم. هاي داك الشيء اللي بغينا حنا. يلا نسمعوا ابن عمي، نسمعوا السي كمال. السي كمال غير كتسمع له يعني كتخلع، كتخاف، الصوت الجهوري. اسمع. درجة جديدة ومسرحية فاشلة. كاتب سيناريو هذه المسرحية نسي وتناسى بأن هذه المسرحية لا يمكن أن يتم عرضها عبر ركح بلد المليون ونصف مليون شهيد. ها اللي قلنا، شتي ها اللي قلنا، ها انتم تفكرتوا مليون ومليون ونص شهيد. دابا واش مليون ولا مليون ونص ولا 5 ولا 5 ونص ولا 5631 ونص؟ راه دابا نتوما كل مرة في شكل الشهداء، يعني كي يختفيو وكيبانو وكيتكاثروا وداكشي ديال التزاوج. يا سبحان الله، يا سبحان الله، كاع العالم خلى الشهداء في الثقة، ماتوا الله يرحمهم، الله يرزقهم من الفردوس ومن الجنة. الا عندكم كتفكروهم في الكره، في الطبخ، في البصاره، في الرقاده، في الزليج، في اي ما هي حاجة ديالنا كتفكروا نتوما فيها الشهداء ديالكم. اش درنا حنايا؟ واش حنا اللي استعمرناكم؟ لا. القجع هو اللي دوز 130 سنة في الجزائر؟ لا. هو اللي ما معترفش بداك الشيء اللي وقع تما عندكم؟ لا. هو اللي قال لكم راكم صنيعه فرنسية في 1962؟ لا. شكون قال هذا الشيء؟ الفرنساويين، فرنسا، ماكرون. ايوا نتوما مزيانين مع فرنسا، مزيانين مع ماكرون. ها والقجع اش دار لكم؟ دابا واش جاب؟ لا حول ولا قوة الا بالله. زيد زيد السي مهدي زيد. مليون شهيد. صاحب المسرحية او كاتب السيناريو نسى وتناسى بان في المقاعد المسرح هنالك جنود واسود يزهرون مثل الاسد عن جمهور الجزائري الذي كان متواجدا امس بملعب 5 جويلية. عرفتي يا صاحبي انك تعترف بان درت عليكم مسرحية في بلادكم. اخي هذه خص يجريو عليك من تما صاحبي. انت خصك تروفو من ذاك البلاد، تمشي للمطار ويروفوا لك مقلش الودني كما كان بغى يدير اللعابه ديال نهضة بركان. حتى قال له ذاك الرئيس، قال له واش تصحابك حنا رانا هنا حراقه ولا العابط؟ دابا كيفاش المسرحية دارت عليكم مسرحية تما والجمهور كان حتى هو كيتفرج في المسرحية، دارها القجع وبركان والنهضه والدحميس. ها هادشي وقع عندكم في بلادكم وانتم كتفرجوا. يا للعبط، يا للضعف، يا للمهانه التي تحسون بها ابن عمي. زيد زيد. جدا امس بملعب 5 جويلية. كاتب السيناريو نسى وتناسى بانه لا يمكن ان يمرر رسائل سياسويه في بلد يملك السيادة الوطنية والمواقف الثابتة والمشرفه في القارة الافريقية. السيادة الوطنية على من صاحبي؟ راه قالها واحد بلا ما يعيق في واحد ال micro-trottoir، قال لهم الصحراء الغربية ديالنا زعما ديال الجزائر. صافي دابا خرجتوا لها نيشان، باغيين زعما ديالكم، هذه هي السيادة المحسوبه عليكم. السيادة الوطنية، سبحان الله العظيم. زيد. حتى القارة وحتى في الامة العربية. كاتب السيناريو او صاحب السيناريو المفبرك الفاشل نسى وتناسي بأن هذه القضية فضحت المخزن وفضحت ألائبه وفضحت هيئة موتيفي التي أضحت رهينة لدمية المخزن فوزي لقجع. بلاتي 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 بلاتي، خطيرة هذه يا كمال المهدي. كتقول بأن ما هو موتسيبي رهينة في يد دمية المخزن، يعني دابا ال mathématiques موتسيبي رهينة عند لقجع، لقجع كتقولوا نتوما بانه دمية عند المخزن، يعني المخزن هو اللي شاد افريقيا كاملة، هو اللي حاكم لقجع وحاكم موتسيبي وحاكم الكاف وحاكم ها انتوما فين كطيحوا؟ شتي راه قلت لكم كتعطيو للجزائريين الشعب ديالكم الصورة بان يعني المخزن حاكم كلشي. العام الفايت قلتوا شي حاجة عاود في البنك الدولي، قلتوا شي حاجة في حقوق الانسان. يعني يا اخويا هذا المخزن هذا خطاسي انت peligro بيبا خاي المخزن بيبا كتحكم في الجزائر بلا ما تعيق اخاي المخزن، تخدم شغلك. وسبحان الله هما يعني لاعبين الدور بانهم يعني محكومين من طرف المخزن، وكيحقرهم المخزن في الجزائر وكيديرهم المسرحية في الجزائر. زين. لدميه المخزن فوزي لقجع. كاتب السيناريو كان فاشلا على طول الخط في كتابة هذا السيناريو الذي وحد الجزائريين فيما بينهم، خصوصا الجمهور الرياضي الجزائري الذي كان أمس بشعار واحد وبعنوان واحد: لا مساس للسيادة الوطنية. كاتب السيناريو نسى وتناسى أيضا بأن هذا الشعب أو هذا البلد حرر البلد بدماء زاكية، دماء طاهرة لا زالت تسقى أرض الوطن العزيز. كاتب انت كيفاش الدماء مازالت تسقى؟ مازال عاد الدماء كيجريو عندكم تما؟ مازال كيموتوا تما الشهداء في الجزائر باقي دابا؟ اش كتقولها كمال؟ اش كتقولها الاعلامي العابط؟ واش جاب دماء الشهداء دابا؟ اللعابه دخلوا يلعبوا الكره صح، دقدقوكم يعني اضطريتوا انكم تسيلوا الدماء وتدعيوا انكم ضحايا وانكم متوا ومشيتوا فيها. لاعبين جايين بالدحميس يلعبوا الكره. اش كتقول السي كنزي؟ اش كتقول السي بوزيع؟ زيد زيد. ارض الوطن العزيز. كاتب السيناريو عفوا نسى وتناسى ايضا بان هذه المسرحية سيكون شعارها سينقلب السحر على السحر. كيفاش سينقلب السحر على السحر؟ اش كتقول كمال؟ سينقلب السحر على السحر. كنقولوا سينقلب السحر على الساحر، السحر على الساحر. زيد راه شرشمتي اللغة العربية، شرشمتيها. اش داك؟ زيد زيد الزمر زيد. رائعة للاعبي اتحاد الجزائر بالاعلام الوطنية وباعلام فلسطين الشقيقة وباعلام الجمهورية الصحراوية. تا بلاتي خلي داك الجمهورية تقيطروا العلاج من بعد. دابا هاد الشيء خلاكم تفكروا الراية ديال البلاد، تخرجوا بالرايه ديال البلاد، وخلاكم تفكروا فلسطين. سبحان الله، فلسطين فلسطين تفكرتوها في هذا الموقف هذا ديال واحد الفرقة من بركان بغات تلعب الكره، جاية بال tenue ديالها معتمد من طرف الكاف، شديتوها في المطار وانتم فلسطين. زيدوا لقيتوا العجاج حتى هي درتوها تما الاعلام. اييه، واش قبيلة قلت لهم السياسويه والقجع كيدير السياسة، وانتم اش كديروا؟ هذه ديال اش سير سير الله يعطيك، سير بحالك، يلا زيد يلا صب.